سلام البنات، ان شاء الله الفيديو هذا يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم جيت وجبت لكم طبق تقليدي من المنطقة اللي نسكن فيها وخاص بها، وهي الشخشوخة البريكية. يلا فوتوا معايا نشوفوا الطريقة والمقادير. نبداو بسم الله. عندنا سميد تاعنا رطب والملح، ونبلوا العجينة تاعنا ونلموها ونخليوها ترتاح. نلموها برك، ما ندلكو ما والو، غير نلموها ونخليوها ترتاح كيما راكم تشوفوا هنايا. نلموها غير شويه شويه كيما راكم تشوفوا، ونغطيوها ونخليوها ترتاح ونروحوا نوجدوا المرقه تاعنا. هنايا عندي البصله، عندي الكابويه ولا الكوبيه، كل يقطين كل واحد كيفاه يقولها، الفلفل، طماطم مصبره، الزيت، الملح، طريفات تاع الدجاج، الثوم، الفلفل اليابس، فلفل احمر حار، راس الحانوت، والعكري او الفلفل الاحمر حلو. نبداو نرحيو البصل تاعنا ونديرو طريفات الدجاج نتاعنا يتبداو يتغلاو، نلوحو عليهم البصل ونديرو كامل لي زيبيس تاعنا كما راكم تشوفوا، الملح، راس الحانوت، الفلفل العكري، والفلفل الاحمر الحار. هذا طبق بريكي 100%. نديرو الزيت والدبشه والكزبر، كل واحد كيفاه يقولها، حشيشه مقطفه ناس العاصمه، ونخليو الدجاج تاعنا يتغلى مليح. نديرو طماطم مصبره، نقليو المرميطه تاعنا مليح، وهنا نزيدو نمرقو شويه برك قيس ما يتقلى اللحم تاعنا. الريحه يا البنات ما نقولكمش، راها تشهي. هنا راه تقلى اللحم تاعنا مليح، نمرق عليه، ما نكثرش لاصوص على خاطر دوك ندير المرقه واحد، هذا غير نطيب فيه الدجاج. ندير شويه برك تاع حق ما يطيب الدجاج تاعنا، ومن بعد ندير المرقه اللي ندير فيها كيما راكم تشوفوا هنايا. درت الثوم وعندي شويه تاع الشحمه هرستهم، ودرت في مرميطه واحده اخرى الكوبيه تاعنا البصل. انا ما نحبش نطيب الدجاج مع الشحمه صراحه، كاينين اللي يديروها كامل مره واحده، انا نطيبها كيما هكا بطريقتي. زدت درت شويه تاع لي زيبيس، ما كثرتش بيسك راني دايره مع الدجاج. بعد لاصوص هذه كنخلطها، راس الحانوت، ملح والفلفل اليابس تاعنا، وشويه تاع الزيت والدبشه، ونعاودو نغليوها. هذه ما تحبش كيما هنا، انا علاه ندير كيما هكا على خاطر هذه الشخشوخه تحب البصله شويه بالقوام تاعها، ما لازمش تذبال طول وتذوب تعود ما تبانش، لازم البصله تاعها تقعد شويه. هذه هي الشخشوخه كيما هكا. والكوبيه اخي ثمثم تهز الغاليه برك طيب عليها، ما نجيش نديرها مع اللحم باه ما تروحش تذوب. وهنا راها تتقلى شويه ونمرق عليها ونخليها تطيب. ما كثرتش المرقه. هنا رجعت العجينه نتاعي كيما راكم تشوفوا، نلوزو العجينه كيما نقولوا حنا نلوزوها، نديروها دي بولات، ونبدا نقرص في الشواط تاعي ولا الفتات ولا الرقاق ولا كل واحد كيفاه يقولوا، كل منطقه وكيفاه يسموها. حنا نقولوا الشواط. تجي كسره غير ماء وملح وتجي رقيقه
ومن بعد نفتوها. هذه ماهيش شخشوخه المسيليه وماهيش الجلفاويه وماهيش البوسعديه وماهيش البسكريه، راني ناكد شخشوخه بريكيه، وماهيش قسنطينيه وماهيش عنابيه، لانه كاين انواع تاع شخشوخه بزاف في بلادنا راكم على بالكم. صافي كي ندير هذه الطريقه تاع هذه المنطقه ما تقولوليش حنا نديروها هكا وحنا نديروها هكا وما تجيش كيما هكا كيما لقيت انتقادات من قبل. هذه راها خاصه بهذه المنطقه. يا بعد هنا المرقه تاعنا راها طابت، وانا راني نفتت، راني نروح منا ومنا نفتت في الشواط نتاعي اللوح وجبابه تاع الحار. هنا الدجاج راهو طاب سكر، نصفيوه. جا ما شاء الله والله الريحه واش نقول لكم راها وصلت لاخر تاع الشارع. وهنا كيما راكم تشوفوا المرقه اللي طاب فيها الدجاج تاعي راني عاودت خلطتها مع الاخرى كيما راكم تشوفوا جات ما شاء الله تشاهي. وهنا نطفي عليها، وهنا راه كيما راكم تشوفوا شاهيتكم في الجنة. نتمنى انه يكون نال اعجابكم هذا الطبق الخاص بمنطقة باريكة، وتحياتنا لكل سكان باريكة، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.